في هذه السلسلة نحاول نختم ماينكرافت، بس بحاول اختم اللعبة. Anyway، انا من 4 سنوات بلعب ماينكرافت ولا ختمت اللعبة ولا مرة، فنحاول نختم اللعبة. Okay، والله okay، villager outfit ولا ما ادري ايش في ام الشيء ده يعني. والله ما ادري اروح ولا اسحب عليهم، بس اظن انه حيقتلوني اذا رحت، صح؟ في احد؟ اوه، مهجور. Okay، ما في احد يعني، اظن ما في احد. Okay، والله ما في احد، حظي اسطوري والله. نطلع فوق، نطلع فوق، نطالع فينا، ما في شيء، ما في شيء. نطلع فوق، ما في احد. يوهو، في واحد، واحد هنا، في واحد، في واحد، في واحد. لا يقتلني، لا يقتلني، لا. رسبنه والله، رسبنه. لا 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 لا، لا اموت، لا اموت، لا اموت، لا اموت، لا اموت، لا اموت. موت انت، موت، موت يا عمي، موت، ما يبي يموت. يهو، اخيرا مات. فلا يطلعوا، جيب خشب، جيب خشب سريع. لا يطلع، لا يطلع، لا يطلع، لا يطلع. Okay، قفلنا المحل. وحو في اكل وحبتين iron، حلو. نسوي فيها درع، فهذا الشيء و XP وحبتين من هذا. والله okay، زبطوني. فخلينا ناكل. انا كأني شفت انه كان في تحت يعني كم واحد كده respawn. وينه وينه؟ والله شكله اختفى يعني، خاف مني يعني. لا والله وينه؟ يا عم انت بتقتلني قصدك ولا ايه؟ خايف يعني، اوصل يسوي لي axe ولا شيء عشان يمدينا نقتله. ايوه، جيب كذا، جيب، والله لو اوريك. نسوي لنا ستيكات يا عمي اطلع، ونسوي لنا axe كذا. والله اني بطيء، بس يعني ايش نسوي؟ ولا الحين تعال فين؟ كسر هذا، كسر هذا. فينك؟ تعال، فين وين وين؟ والله لو اوريك شغلك. فين يا عمي؟ وين هذا؟ اطلع، تعال، فين؟ وينك؟ تعال، تعال، تعال. واحد، اثنين، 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 اثنين يا عمي. واحد، ثلاثة. اهرب يا عمي، كثير والله. يا عمي الحين كيف اخذ اغراضي؟ اغراضي من هناك، فنسوي زي كذا. اغراضي، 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 اغراضي. اهرب، اهرب. خذ اغراضك، خذ اغراضك، خذ اغراضك، واهرب، واهرب، واهرب. اهرب، اهرب، اهرب يا عمي. احا، lag، مو وقتك. اهرب، اهرب يا عمي. Okay، قدرنا نهرب منه. والله ورايا، والله ورايا. تعال. بعد ما هربت من عندهم بطريقة ما ادري هم اختفوا، ما ادري فين راحوا، اهم شي هم اختفوا. فالحين احاول اجمع اكل علشان بعدها ندخل كهف. Okay، اوه what، هذا مو اختفى؟ ايش جابه ثاني يا معلم انت؟ هذا ايش جابه معلم؟ خلينا نقتله. تعال والله، تعال انا اوريك combo ولا ما ادري. خذ يا معلم. Okay، لا موت. قلبين. لا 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 لا. Okay، الحمد لله جمعت اكل. خلينا ناكل، اكل، اكل، ايش اكل، اكل. والله هذا ايش يبغى ذا؟ انكسر، فكنا اصلا ابغى تنكسر عشان بصنع. نجيب هذا نصنع. Okay، ما عندي شيء. والله إنه الخشب انتهى. لازم نكسر خشب، خشب يا عمي، بس اثنين ما يحتاج كثير. نصنع لنا عمي، قلت اثنين، فين الثاني؟ ماشي، ما يحتاج يعني. نسوي زي كذا، نجيب هذا وزي كذا و pickaxe. ف okay، ننزل تحت كذا ونجيب اثنين ونكسر حجر. فخلينا حاليا فالحين بعد ما صنعنا أدوات حجر، فخلينا نكسر شوية خشب عشان الخشب اللي عندي أكيد بينتهي، وبعدها نصنع سرير علشان بيجي الليل. يا هو فين؟ أهم شيء نصنع، عشان نصنع سرير عشان بيصير الليل، ما أنا فاضيين نتقاتل مع وحوش حاليا. ففين ال crafting؟ جيب ال crafting. نحط، نصنع سرير صح؟ عندي 11، يعني عندي أكثر مما أحتاج. يا عمي ما عندي. جيب أربعة. Welcome back في الصباح. فالحين راح نبدأ نجمع موارد، عشان هنا أول شي شفت iron، فخلينا نبدأ نجمع موارد. What يا عم الزومبي ذا ايش يبغى يا خال؟ والله دمجني 1000. يهو تعال يا شيخ ابلع. Okay بنحرق. Okay okay، اخذ ثلاثة قلوب. كاب لا يقتلني ذا. Okay مات كاب. والله ذا خلنا نحمل اكل كب. اي 30 حبة لحم خروف. اهم شي خلنا نكمل كسر. ف okay بعد ما تحمل اكل ما باقي الا كم حبة، يعني كم، اربع حبات. فبعدها نحمل iron، يعني باقي عندي فيه 18 حبة iron. فنستنى الاكل يتحمى عشان نصنع لنا دروع iron كمان، ولا اسلحة iron. بصنع pickaxe و axe iron كمان. فنحط ال iron ونكمل، نشيل السرير كمان حقنا ونكمل تكسير. ايش في كم حبة فحم هنا نشيلها. Okay صنع لنا حبة درع يعني نلبسها حاليا، وباقي خمس حبات كمان. صار عندنا سبع حبات، فحاليا باقي حبة واحدة، حبة واحدة وهنا تتحمى. Okay صار عندنا ثمانية حبات. الثمانية حبات دي ايش نصنع فيها؟ اظن راح اصنع فيها ايش يا عمي، bucket موية. Yep yep اصنع bucket موية. وفي موية هناك اظن. Yep yep في موية، خلينا نروح نعبي موية. وفين؟ تعال تعال. Okay اجيب موية. Okay والله اخذنا موية. فالحين لو طحنا من فوق راح يكون في امل انه نعيش يعني. فحاليا كم حبة بقي لي؟ خمس حبات. Okay جينا cave، تقولوا لي كيف جيت هنا كده فجأة، فما احتاج تعرفوا. فالحين راح ندخل نروح MLG. Okay اوه okay ما عليكم من ال MLG ذاك. فحاليا رجعنا اغراضنا. فالحين okay في spider خلينا نقتله. تعال يا كلب، تعال تعال يا شيخ تعال. Okay راح ال spider. فالحين okay في صوت creeper. لو okay درع موجود الحمد لله. كان الحين انا ميت. فالحين نجمع المحل علشان لا يرسبن وحوش ثانية. Okay جمع هنا، جمع المحل الثاني كمان. Okay جمعنا. Okay والله okay. فهنا في iron، خلينا نكسر iron. Okay اخذنا iron، والله صار عندي iron كثير فاظن ما احتاج. Okay الحين نبدأ نجمع برضو المحل ده. اوه في فحم كمان. Okay والله لقينا الشموع بتنتهي، فنجمع شوية فحم. Okay okay والله زومبي تو respawn كمان. ها تعال ابلع ابلع. Okay ما بدمج كثير مثل الزومبي ذاك اللي دمجني ثلاثة قلوب ولا أربعة ما أدري. فأحط شموع زيادة، ونصنع كمان زيادة شموع. فأحط ال stick، جيب الفحم. هو اللعبة مكرشة. Okay حطيت، سوينا شموع. Okay شمع زيادة. اوه creeper، تعال في واحد ثاني كمان. تعال انفجر. والله الدرع، الله والله الدرع بيتدمج مرة كمان. فالحين نجمع كمان ولا ايش رايكم ننزل تحت يعني؟ والله بحس تحت في وحوش كثير والله، في بسمع اصوات من هنا انا. فالحين ايش نسوي؟ او في iron، نجمع شوية من ال iron ونجمع. Okay okay، والله شكلي حنزل على تحت، فنجمع كمان زيادة، فنسوي طريقة كمان عشان لما نجي شكلي ما حشوف شيء، فممكن أوصل الأرض أنا ما حطيت. لا لا لا.